هاي، كيفكن؟ أنا أحمد العساف، صانع محتوى على الإنترنت من 2018. وبآخر سنة صار في تطور رهيب بصناعة المحتوى، ودخلت عناصر جديدة على هالمجال. واحد من أهم هالعناصر اللي دخلت هو الذكاء الاصطناعي. ومثل ما بنعرف ال AI عم يتطور بصورة سريعة ومرعبة، وهالشي قد ما هو شيء إيجابي عم بيكون شيء سلبي ببعض الأحيان. أكبر ممول لتجارب الذكاء الاصطناعي اللي هو طبعا إيلون ماسك حذر من خطورة الذكاء الاصطناعي على البشر. فيديو اليوم رح نحكي ليش الذكاء الاصطناعي ممكن يشكل خطر على العالم بالمستقبل القريب، وشو هي المخاطر اللي ممكن يتسبب فيها. لهيك خلينا نبلش. تطور الذكاء الاصطناعي عم بيكون سريع كتير، وكتير عالم عم تحذر منه، لدرجة انه قبل كم شهر طلعت عريضة طالبت فيها الناس بوقف تطوير الذكاء الاصطناعي. والمهم انه ابرز الموقعين على هالعريضة كانوا من اكبر المطورين لهالتقنية، امثال ايلون ماسك وستيف وازنيات مدير شركة ابل. حتى جيفري هينتون الملقب بالجاد فاذر للذكاء الاصطناعي واكبر مطور لهالتقنية صرح باحدى المقابلات انه في امكانية انه الذكاء الاصطناعي يقضي على البشر بيوم من الايام. توقع معظمكم شاف قدرة الذكاء الاصطناعي على تعديل أصوات البشر، وهالشي حرفيا ممكن يكون خطر وممكن يسبب كتير أضرار، خصيصا أنه هالتقنية متاحة للعامة. كمثال على هالشي، مجموعة من الشباب عملوا حلقة بودكاست كاملة بصوت جو روغان، صاحب أكبر بودكاست بالعالم. الحلقة كلها كانت بتقنية ال AI وبمساعدة شات جي بي تي. ممكن العالم تقول انه هالشي ما فيه ضرر على العالم، ولكن الشي هاد طول ما هو بايد العامة ممكن يكون مضر. وتكملة للمثال السابق، جو روغان تعرض لضرر من هالشي من خلال تعديل مقاطع له مع ضيوفه وجعلها كإعلان لمنتجات ممكن تكون غير موثوقة أو مضرة. والمشكلة الأهم إنه العالم ما عم تقدر تميز بين الصوت الحقيقي والصوت المعدل بالذكاء الاصطناعي، وهالشي خلى جو روغان يطالب بعدم استخدام صوته على أي مقطع محرف بواسطة ال AI. طيب، ممكن هالشي ما يكون قنعكم بخطورة الذكاء الاصطناعي، لهيك رح أعطيكم مثال تاني. كلنا بنعرف تايلور سويفت، وهي مغنية بوب مشهورة. أحد الأشخاص قرر إنه يعمل أغنية كاملة بصوت تايلور سويفت وينشرها على تويتر، وجابت مشاهدات عالية. تخيلوا إنه تايلور سويفت ما بتعرف أي شي عن هالغنية، وحتى إنه استخدموا صوتها وطريقة غنائها بدون حتى ما ياخدوا إذنها. هالشي هو ضرر كبير للمغنيين وشركات الإنتاج. يعني تخيلوا انه انتو قاعد ببيتك بتقدر تعمل غنية بصوت توباك وتنشرها على النت وتجيب آلاف المشاهدات، والمغني اللي اخذت صوته هو ميت اساسا. لهالاسباب طلعت هالوثيقة، والعالم اغلبها عم توقع عليها، لان حقوق الملكية لصوتك او فيديوهاتك صارت بخطر كبير، والتلاعب فيها ممكن يسبب ضرر لمتابعين الشخص اللي تعدلت فيديوهاته. والأمثلة اللي حكيناها فيها ممكن تكون طرق غير مباشرة لسرقة المصاري، ولكن في مثال مباشر إنه مجموعة من الأشخاص قرروا يسرقوا صوت مدير البنك، وقدروا من خلاله يسرقوا مبلغ ضخم من البنك. المهم، مضمون الوثيقة عم يطالب بإيقاف الذكاء الاصطناعي لأنه عم يسبب الخداع. كتير صور تعدلت لعالم معروفين بالعالم مثل دونالد ترامب أو البابا فرانسيس. وبالأخير الذكاء الاصطناعي له جانب إيجابي كبير ما فينا نحصره بالسلبيات، خصيصا أنه قدم تطور كبير بالقطاع الطبي وقطاع الخدمات. وأنتو احكوا لنا رأيكم بالكومنتات، وهل ممكن نصل ليوم الذكاء الاصطناعي يتحكم فينا؟ كنت معكم أحمد العساف، وبشوفكم بالفيديوهات الجاية.